ليست فتنة يا أبناء الإمارات. الله ربي يوفقنا. والدينا خرجوا من فرنسا، حنا نخرجوا ولاد فرنسا. ردوا بالكم من الذباب الإلكتروني والمداخلة، والله ينجينا منهم إن شاء الله. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الشعب، تحيا الجزائر اللي تحيا الجزائر. الجزائر 1832 ما داقوش طعم الحرية إلى يومنا هذا.